اليوم رانا le 14 مارس 2018، راني في الجيز نقضي، راني مع وسيم حبيب قلبي. هذه هي امينه.